اليوم قررنا نطلع على البقاع، ونحن وطالعين شافوا الولاد منظر التلج، فطلبوا منا انه ننزلن تيلعبوا شوي، بما انه صار لهم زمان مش شايفين هالمنظر الحلو. تابعونا بهيدا الفيديو. هي لقينا مكان مناسب، نزلناهم تيلعبوا شوي. ادهم طلع الثلج، يلا ماريتا اطلعي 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 على الثلج. الله الله، اطلع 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 اطلع. وهيدا بابا نبيل قرر يطلعهم لفوق. ما كتير طلعهم لفوق هون. طيب أنا كيف بدي ألحقهم هلأ؟ ونبيل مش سمعاني وبعده ساحب بهالطلوع. Hi guys، كيفكن؟ ما تطلعوا لفوق، خلص لعبوا هون، يلا دقروا بالثلج. يا حبيبي على الله، هلا الطلعة محمولة، بس يي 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 بس كيف بدنا ننزل؟ Hi شو حلو الثلج، مجلدين. انت طويلة. لا اقعد انا. يلا يلا يا guys، ما بيأثر، يلا العبي بالثلج. مبسوطة على الثلج؟ يمي وقعت ماريتا. حسان هي اوعى تنزل لتحت يا حسين. حسين مش على ثيابك، حسين مش على ثيابك، اقعد على القلم اللي عطاك اياه البابا. ليكي ليكي، طيبة طيبة، يلا. شو؟ ما بدي هدي لآدم، اوعى يا نبيل بيطير. يا الله شو حلوة، برافو. يي نبيل مش عتيابه يا نبيل. آدم. وآدم قصته قصة مع الجاكيت، كل شوي البابا بده يعليله الكم عن ايده. يلا آدم. لا ما مساعدني. يلا قوم، يلا يا آدم، يلا يا آدم. آدم. يا الله نبيل شقفته للصبي. اخ يا الله. شوفوا معي هالمنظر يلي بياخد العقل، عن جد ما شاء الله. شي آدم انبسطت؟ آدم حلوة؟ يلا ماريتا، شو حلوة، برافو. يلا تزحلطي تزحلطي لهون. قعدي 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 على القلم، يلا. هاي ماريتا حلوة، طلع فيي حلوة ماريتا. يا شو حلوة. يلا دور آدم يا بابا، يلا دور آدم. آدم بدك تطلع على الثلج، يلا. انتبه انتبه حسونة بده ينزل. ماريتا زيح زيح. ماريتا ماريتا هون هون، فرجيني وجهك هون هون. هاي انبسطتي على الثلج؟ يومي طيبة. ايه طيبة. يلا يلا شوفي شوفي كيف بدهم ينزلوا. ماريتا روحي اوقفي هونيك احلى ما ينزلوا عليك. يلا جو. حسونة عم يعلق. هيا آدم، حلو الثلج. آدم حلو؟ ما بدك؟ طلع فيه. ما بدك؟ قول للبابا بعد بدي، قول. تاني مرة. تاني مرة بابا بده تاني مرة. آدم آدم ليك ليك طلعني لإلي على الثلج. يا آدم شوف. ماما شكله عن ايده يا نبيل. ماريتا إيه كنت وقعت يا ماريتا. قلتي لي كثير طيب الثلج، ذقتيه؟ فرجيني وجهك. قديش طيب الثلج؟ كثير طيب. كثير طيب. دوقيهم دوقيهم. ايه طيبين؟ يلا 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 انزل يا حسونة. ليكو حسونة. واو حسونة هون هون هون. مبسوط على الثلج؟ حسين حسين مبسوط؟ طلع فيي. قد ايه صار لك مش لاعب على الثلج؟ يلا يلا. وين ناسي؟ ناسي؟ إيه آدم زعلان. طوينة؟ يلا خلينا نصور حسونة كيف بده ينزل هلا. يلا يا حسونة. اعطيني القهوة تبعتي ماما. بابا. يلا يا حسونة. وعي يا آدم زيح. وقف. يلا يا حسونة يلا يلا. يلا كفي كفي. لحظة لزيح آدم من هون. برافو حسونة. أوه! كفي على الطريق يا عمري. حسونة حسونة طلع لها هيدا لنانسي خليها تتزحلق. حسونة طلع لها هي لنانسي خليها. ما بيأثر هلا بتغير بالبيت. يلا طلع لها الجالون لتتزحلت. فرجيني انت شو عم تعمل؟ عم تعبي تلج؟ فرجيني. يا سلام يا سلام سلم. واو عبيها كلها عبيها كلها يلا. واو نعم. طيب التلج؟ صوريني انا. طيبين. صوريني صوريني. هل بابا وماريتا طالعين لفوق. انتبهوا ما تزحطوا. يلا يلا آدم، يا آدم فرجيني وجهك. قد ايه طيب التلج؟ طيبين؟ طيب كتير. طيب كتير؟ شو طيبين. ليك طلع فيه. ماما. ايه اعطيني ضحكة حلوة. واي يا نبيل، لا إيه احلى تنزل لتحت. يلا يا ناس. يلا يا نانسي تعال هون، زل هون لحظة. يلا. وهون البابا وآدم حبوا ياخدوا صور للذكرى. هاي أول مرة آدم وماريتا بيشوفوا تلج. يلا حسون، يلا يا حسونة، عم تعمل ski؟ عم تعمل ski؟ يلا. جاهزين؟ يا رب ما توقع. كوع كوع كوع. وقف هون. لا انا بينات عج تصور. ليكو. يلا كأنه عم تسبح. يلا ايوه يلا يا نانسي. ووو. وصلتي؟ الحمد لله على السلامة. شو رايك المرة انا حصورة، هو على هاي وانا على هديك. يلا يلا صار مرة تعطيها هاي الحصورة، انا انا مبسوطين على الثلج يا نانسي؟ قد ايه صار لك مش جاي على الثلج؟ كثير كثير كثير. ماما خليني بتحطها على الارض. اعطيني اياها، اعطيني اياها. لا يلا اعطيني اياها، حطيها رح توقعي لتحت. ماريتا ليكي نامي على الثلج واعملي بايديكي واجريكي هيك. هلا الناس بينزلوا علينا انا وأنا. لا لا نامي على الثلج، بعدهم فوق ماما. يلا اعملي تسبحي هيك بالثلج. يلا ماريتا يلا يلا يلا، أنا بعد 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 بعد. آدم يا آدم شو عم تعمل؟ يا الله يلا آدم. يا الله يلا يا حسونة. ووو. علي رجليك ولا علي رجليك. مريت نانسي نانسي برافو. شو شعورك يا نانسي؟ حسونة لأنه عم يحط اجره على الأرض بيعلق. شوفوا حسونة كيف معلق فوق. علق اجرك، علق اجرك مثل نانسي، عليها عليها على الارض، عليها لفوق، حطها على البلاستيك، حط اجرك على البلاستيك، حط اجرك على البلاستيك. ماريتا خلص نانسي لعبوا حدي هون. ماريتا هلا انتو فليتوا، انا كيف بدي انزل؟ هيدا نزل على الزحليطة، انا كيف بدي انزل؟ تركتونا؟ خدوا لي القهوة. أهم شي القهوة تاعيتي يلي مرافقتني كل الطريق. هدي ناخذ هالثلجة. كيف بدي انزل؟ إذا بتشوفوا كيف نازلة، أنا نازلة زحف على الأرض. وهون قبل ما نفل قررت أعمل ice coffee، حطيت شوية تلج مع القهوة تاعيتي، كان الطعم بعقد. وهون خلصنا، صار لازم نكفي طريقنا على البقاع. يلا يلا شو بدك؟ ماريتا زعلانة بدها تاكل تلج بعد. يلا يلا زحولي. بابا وين بدك؟ ما فيك تحكي كله بايدي. انبسطنا ايه؟ لسه قدامنا تقريبا شي ساعة. قديش انبسطت؟ على بيتنا. طلع فيه شو عم تاكلي؟ بعدك عم تاكلي تلج؟ سيارة؟ طيبين؟ يا شو طيبين. انبسطتي على التلج؟ قديش؟ قد ايه انبسطتي؟ شوي ولا كثير؟ كثير بالثلج. قديش؟ نانسي طلعي، انبسطتي؟ كثير كثير؟ قديش؟ زحطت على الثلج؟ مين لعبك؟ كثير انبسطت؟ حبه للبابا انت؟ بابا بدنا نروح على الثلج؟ تروح مرة تانية؟ قل للبابا خدنا على الثلج. قل له، قل. ايه بابا. ايه باخدك تاني ماما. ماما. هون بلشت تعجق. نحن بمنطقة بلبنان اسمها ظهر البيدر، هي المنطقة الفاصلة بين الساحل والبقاع. عن جد ما شاء الله هي كانت من أجمل السنين من بعد سنين طويلة، طبعا من أجمل السنين يلي اجى عليها تلج على بلدنا. آدم بلش ينعس هون قد ما لعب وتعب. شوفوا شوفوا نظراته، يا بيي يا بيي الطياب. شوفوا هون شو في، أطيب أكلة بالعالم، سودانية. يا سلام. مين بده سودا؟ أنا. مين؟ أنا. ماريتا ومين؟ نانسي. حسونا شو بدك؟ لحمة بعجين. لحمة بعجين. ما بدك سودا؟ لماذا؟ ماما راح عليك كتير. وهون وصلنا على بدنايل، أخدنا لحمة وكنا عم نفتش على فرن تنعمل لحمة بعجين على طلب حسونة طبعا. ضلينا نمشي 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 ونبرم لحتى آخر شي لقينا فرن الهادي. هون نزل بابا حتى يعمل لنا اللحمة بعجين. ليكو نانسي متحمسة. نانسي هيك صغيرة، حدا بينزل من الشباك؟ ايه انا. يلا يا نانسي. ادم تحت. وشوفوا اسم الله شغل هالفران ما أحلاه، خزي العين شو كان سريع. كتير كتير بحب هيدي الأجواء، ما تتخيلوا قد لك. يعطيك ألف عافية. هاي لو أنا عم أعملن بدي لبكرة الصبح. هون حطوا اللحمة بعجين بالفرن. يا سلام لك الريحة، بتصور وصلت لكم من الفيديو. ما تنسوا يا حبايبنا تكتروا لنا اللايكات وتعملوا لنا comments حلوين مثلكم، و please اعملوا subscribe وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وترى هاي طلعنا اللحمة بعجين طازة من الفرن. شوفوا شوفوا شو مبينين سخنين. وهيدا دادي عم يصفن بقلب الصينية. اسم الله عليك شو لبق، لو بتساعدني شوي بالبيت. صراحة أنا ما كنت من محبين اللحمة بعجين، بس صرت حبها مؤخرا. عن جد أكل كتير طيبة، كتروه للحامض وراح تدعولي أكيد. وهيدا دادي وعمو الفران حبوا يقولوا لكم hi. طيبين دوقيني. أنا كمان أنا بدي نجرب. ما بدها لحمة بعجين. الله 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 الله. طيبين. وبمنطقة الغربة أي حدا بده معجنات، بيتزا ومعجنات الهادي، عن جد شغلهم كتير رهيب وطيب. يعطيكم الف عافية. هلا جبنا اللحمة بعجين، صرنا واصلين على البيت. ادم تاكل منقوشة؟ انت حب المنقوشة؟ يا سلام. شو بدك يا ماريتا؟ لوين هلا رايحين نحن؟ على البيت. بدنا نتغدى. سميرة أو أميرة. بدك تروح عند سميرة ولا أميرة؟ سميرة. سمينة؟ تروح عند سمينة؟ أمينة. عند أمينة؟ وهلا guys وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسوا تعملوا subscribe وما تنسونا من ال like وال comments. هلا بنقول لكم شو؟ Bye.